شوفوا مليح واش حكم المصور الجزائري الهاوي هذا بالهاتف تاعو، وكأنك تشاهد في لقطة من ناسيونال جيوغرافي. شوف الرتيلة هذه، شوف كيفاش تهجم تنقض على الدبانات، سبحان الله العظيم.